درتوه. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو على هاد لابارتي كونسيرنون لي جوار بلايرز وهاد الكومبوزون اللي وسط منو اب بلاير ايديت. دونك قبل غادي ندير شويه نيطواياج، غنحيدو داكشي اللي باش كنا درنا دي زيكزامبل. نحيدو هذا، نمشيو نحيدوه من هنا من اب موديول، نحيدوه هنا ايغالمون، نجيو لهنا نحيدو هذا ونرجعو داكشي اللي كنا درنا ديك المره. مزيان، نجيو هنا ايغالمون نحيدو هادو. مزيان، ندير واحد ان جي سيرف، ندير واحد تيري اوبن باش يتحل لينا في النافيغاتور بلا ما نبقاو نمشيو حنا نحلو في النافيغاتور. دونك مزيان، هنا اون فيت شنو كنت باغي ندير نوريكم. اون فيت هنايا كي ندير واحد اون سورت دو فورمولير، انا بغيت نتبازا على داكشي اللي وريتكم ديال فيو تشايلد دو تيل فاصون اون فوا نقدر ناجوتي دي جوار، نزيدهم في هاد بتي كومبوزون. هاد الكومبوزون يعلم الكومبوزون اللي فوق منو ويزيدهم في لا ليست اللي كاينه هنايا. اون فيت هنا راه بان ليكم بيسكو غنكومونيكي من هاد التحتاني للفوقاني، دونك ندير اوتبوت. فوالا اون فيت هنايا هاد البتي كومبوزون اللي هو هذا، بغيت اون فوا ناجوتي شي جوار نكليك على اد يتاجوتا في هاد لا ليست. هاد لا ليست كاينه اون فيت كومبوزون اللي بزرق كبير. دونك اول حاجه نقدر ندير سي كو نجي لهاد بلايرز. عقلتو في تيمز فاش كرينا هاد الموديل، دونك اون فا فير لا ميم شوز. نسميوه بلايرز، بلاير بلوتو باردون. دونك هنا بلاير غيكون لو نون و لاج ديال الجوار. مزيان، فوالا لاج هنا نمبر. مزيان، غنجيو لهاد الكومبوزون ياك، غنقولو ليه شوف عندنا واحد بلاير دو تيب طابلو بلاير، نمشيو نجيبو هذا. فوالا راه مشينا جبناه من بلاير موديل. ابخي سوا ندير هنا نكري اون فيت لا ليست، مي انا جو بريفير نديرها في الاون انيت. دونك ندير بلايرز est égal new player. مثلا ميسي شحال عندو من عام؟ 33 30 مثلا 30. عاوتاني نيو بلاير رونالدو، نديرو عندو 33. هنا باردون هذا نمبر، دونك بحال هكا. غنجيو لهنا نديرو ان جي فور let player of players. نديرو player name. فوالا ميسي رونالدو بانت. بغيت ندير حتى لاج اونتر بارونتيز، بغيت ندير هكا player بوان اج، نقول شوف years old. فوالا بغيت دابا ملي نكليكي هنا ناجوتيه في هاد لا ليست. هذا الكومبوزون صغير وسط من هذا الكبير، دونك الا بغيت من هنا نكومونيكي مع اللي الفوق خاصني ندير الاوتبوت. دونك نجيو لهذا الصغير نديرو ليه اوتبوت. نديرو بلاير ادد ياك، نديرو نيو ايفنت ايميتر. جيسبيغ هادشي تكونوا باقيين عاقلين ليه، راه ساهل. وهنا لا بغيتو تقولوا ليه شوف راه انا غنصيفط لك بلاير،
راح نقدر نحيدها ياك فيت نقدر نحيدها ونخدم غير هكا وراه خدامة، مي حنا بغينا نديرو لي شوز كوريكتومون. هدا نبورطيو من هنا نديرو هنا واحد لا ميثود اون اد بلاير. اون فيت هاد لا ميثود هي فاش غنكليكي على هاد اد، هي فاش غنكليكي المهم هي فاش غنكليكي على هاد اد، دونك كليك اون اد بلاير. هنا عندي شي بروبليم، فوالا نيو إيتيغال ماشي دو بوان، دو بوان باش تقول لو تيب. ان فيت انا بغيت ملي نكليكي على هاد الاد نعيط لهاد لا ميثود ديالي، دونك 10 بوان بلاير ادد ايميت شنو. دونك فوالا هنا فين خاصنا نديرو واحد كونست نيو بلاير إيتيغال نيو بلاير وندوزو ليه هنايا لو نون اللي غندخلو هنا واللي غندخلو هنا. دونك اجيو نشوفو هنا رابيدمون، بغيت هاد الانبوت ناخد لا فالور ديالو ساهلة، ندير نيم انبوت نخدمو ب فاريابل لوكال. هنا اج انبوت هنا ناخدو لاج، هنا نديرو فيو تشايلد. هادشي راه هو اللي وريتكم قبل فريمون ماشي شي حاجة، هو نيم انبوت في HTML نيم انبوت نسميوه عاوتاني نيم انبوت اون سون فيش de type element ref. C'est une référence على واحد l'élément. donc هنا نديرو age input دابا اجي نكريو نديرو const name est égal 10.name input.native element.value باش ناخدو لا فالور. هنا age input name age نديرو واحد ديباغر ها باش نوريكم. المهم لاحظت معايا ندير هنايا يونس عندو 26 عاد اجي نشوفو لاج نيم يونس لاج 26. دونك هادشي خدام نحيدو هكا. دونك جوستومون هاد لو جوار كون فا كريي خاصنا نصيفطو للبارون. البارون كيف ما شرحت لكم هو هذا اللي بزرق. دونك انا خدام هنا بغيت نصيفط لانفورماسيون هنا ندير داك اوتبوت بالايفنت ايميتر ونصيفطها للفوق. هنا نجيو نقادو المسائل في فلاش تاعنا فوالا. دونك هنايا هذا هو الكومبوزون الصغير غنقول ليه شوف on add player اشنو بغيت ندير دولار ايفنت. هاد دولار ايفنت هو هذاك لو جوار كون فا اجوتي. دونك انا جو في لو ريكوبيري فيا ديك دولار ايفنت ضروري هاد ايفنت هاد دولار ايفنت. دونك اون فوا سي بون نجي لهنا on add player واش غنقول ليه راه بلاير دو تيب. بغيت نصرح المسائل نقول ليه حتى لو تيب ديالو these players point push player. نجي نشوفو هادشي واش خدام. هنا المهم peu importe 26 فوالا. فوالا خدام. دونك كنتمنى تكون بانت لكم. انا بغيت غير باش نهضروا داكشي اللي كنشوفو واللي كنقراو اونصومبل بغيت فريمون نبراتيك نديرو ليه لا براتيك. دونك فوالا كنتمنى تكون بانت لكم فكره. ان شاء الله في الحلقه الجايه بغيت نهضر على
ما يسمى بالانكابسولاسيون، وعندها علاقة في السي اس اس، غنشوفو هادشي اونصومبل. يلاه الله يسخر ليكم، بون كوراج.